ومحمد ايش قال لك؟ ايش قال لي سيدي؟ يتزوجك؟ اي سيدي. يقول ما متفق وياه على زواج انا. على كل شيء. امك تدري؟ لا سيدي. يقولوا ما تدري. امي تدري من كم مرة ناجج؟ سيدي 4 مرات. وين ناجج؟ شقة اهلي. منين ناجج؟ من ورا ومن قدام. تاحيتي. لا سيدي والله. ها؟ مصيلة ولا ما مصيلة؟ اي سيدي. مصيلة حلو. فرجي سد الافلام. الكعبة. مو؟ لا سيدي والله. ها. لا سيدي. طب. ابويا. شنو هو؟ ايوه. رفع راسك. نعم. يعني المرحوم اليوم. حتعير حتتعير. شلون تقول؟ تفضل. لا مو شلون تقول تشيع. لك هذا سيد، تعرفين شنو سيد؟ يعني دمه شنو دمه؟ ما يروح. شلون سويت يا السوايا الغمة؟ سيدي والله غلطت، والله غلطت، ادري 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 غلطت. غلطتي؟ راح نسامحك، راح نسامحك. لا ادري بس سامحوني، ادري سيدي بس سامحوني. ها انت ايش تبين هسه؟ ايش تتمنين؟ ايش تتمنين؟ اتمنى الموت سيدي. من يقول؟ انا قلت. هاك هذا المسدس قتلي نفسك. حطيت؟ اي سيدي. ولا ما قتلتي نفسك؟ سيدي انا اخاف من المسدس. لا هاك. ما تفرق من العيب. هاك هذا المسدس. والله سيدي اخاف من المسدس. بالله بالعيب. هاك قتلي نفسك. هاك. والله اخاف سيدي. تخافين بربوك؟ العيال ما تخافين من عنده. قلت لي سيد على موده. لا حد يحكي وياك خاطر. كريم طلال. واحكي وياكم. صار. هاي طلال كريم طلال. علامي.